الانقلاب العسكري الأول في مصر 1952 كان زعيمه محمد نجيب، اللواء محمد نجيب. كثيرون يعتقدون أن محمد نجيب كان بريئا لمجرد أن عبد الناصر أنحاه وسجنه بتاع. لا، هما بينتقموا من بعض. لكن محمد نجيب بعد تولي رئاسته بشهور قليلة جدا بدأ حملة الحصول على الشهرة عن طريق كرة القدم. راح في أكتوبر 1952 ومعاه لفيف من الضباط عشان يشاهد مباراة كرة قدم، وقعد طبعا في الصف الأول، وقعد وراه مجموعة من الضباط على الأقل 20 ضابط. اهي الصورة اللي احنا بنتابعها دي. هو اللي قاعد في الأول ده، على يمينه أحمد باشا عبود رئيس النادي الأهلي، وعلى شماله وزير الزراعة عبد العزيز عبد الله سالم، وراه بصوا كام ضابط، بصوا كام ضابط. إنما البارع بقى يقرأ السطر الأول. السطر الأولاني، السطر الأول بيقول إيه؟ أقيمت الجمعة الماضي مباراة تجريبية في كرة القدم بين منتخبين من اللاعبين المصريين. ماتش تجريبي يعني منتخب مصر دي تقسيمة بيسموها تقسيمة. إيه اللي يودي رئيس الجمهورية لتقسيمة غير انه بيجري وراء شهرة وبس؟ الطريق كان واضح يعني. الناس بتعتقد انه البداية كان جمال عبد الناصر. لا، محمد نجيب عسكري فقرر انه الكلام ده في اكتوبر 1952. ده زي ما بنقول عليه مفهوم كونسبت. العسكر يعرفوا الكتالوج اللي مرسوم لهم او موضوع لهم، استفيدوا من الرياضة ومن كرة القدم. مفيش السنة اللي بعديها محمد نجيب ما سابش ماتش مهم ما راحلوش، ما سابش حدث، ما سابش فريق يجي مصر الا ويستقبله. راح يتفرج على ماتش مصر وايطاليا. قال له طب انت ايه اللي موديك مصر وايطاليا ماتش يعني ومصر هتخسر 100%؟ ايوه. وراح نازل للملعب وسلم على اللاعبين. طب رايح ماتش مصر وايطاليا تلبس عسكري ليه؟ واخد بال حضرتك؟ ان ده محمد نجيب. عشان نعرف ان الكتالوج بدأ بدري. اهي الصوره اهي، ماتش مصر وايطاليا في ملعب. البعض يا دكتور دايما يقول يمكن ده سلو مصر من الاول يا دكتور علاء. يعني يمكن هم ده الطبيعي والراجل بيكمل المشوار. ما هو ما كانش فيها حكم عسكر قبل 52. لا يعني قصدي ان ده طبيعي، اهتمام الملك كان بيتابع الكوره بالشكل ده، الجرايد بتتابع الحكايه بالشكل ده. يا ريت نشوف صوره للملك وهو نازل يسلم على اللاعبين. الملك فاروق كان بيروح المباراة النهائية لكأس مصر عشان يسلم الكأس اللي بيحمل اسمه. كان اسمه كأس الملك فاروق. والأول كان اسمه كأس الأمير فاروق. وفي 50% من الحالات لم يذهب، ترك نائب عنه يذهب، إنما لم يذهب لمباراة أخرى على الإطلاق. يعني ما كانش فيه اهتمام للكرة. ولم يستقبل بعثة أولمبية مثلا. يعني أنا أذكر شخصيا وكنت شاهد عيان حسني مبارك لما استقبل البعثة المصرية اللي رايحة دورة الألعاب الأولمبية في لوس أنجلوس 1984، وهو كان رئيس بقاله 3 سنين بس، وحب برضه يستفيد من الرياضة وبتاع. فواقف مع البعثة يقول لهم إيه؟ قال لهم بقول لكم إيه، أنتوا تسافروا على طيارتين، أنا طيار وفاهم ومش هتكلم أكتر من كده. يعني أحسن الطيارة تقع فتموتوا كلكم، لا تروحوا على طيارتين عشان لو طيارة بينهم وقعت يبقى لسه عندنا النص التاني. واخد بالك؟ فمن محمد نجيب لغاية السيسي، مرورا بجمال عبد الناصر وأنور السادات وحسني مبارك، التركيز على كرة القدم وعلى الرياضة أساسي. لكن علشان أبقى أمين، أكثرهم استخداما لكرة القدم كان جمال عبد الناصر، يليه حسني مبارك. السيسي والسادات نغمة واحدة. بيستخدموها وبيستخدموها كتير، بس مش بكثافة جمال عبد الناصر ولا حسني مبارك. حضرتك ورد